السلام عليكم اخواني المتتبعين. بالنسبة للناس اللي مازال ما خرجاش ليهم البلاكه وبغى يعمر بلاصة البلاكه، هذا هو الحل. البلاكه ديال ال W دوكير سانيا سلاين بيكان 33، اي موتور واي نوع ديال الموتور كنكتب السمية ديالو بال finition بالطارقه ب les boulons chapeau بكلشي. هانتوما كتشوفوا الجودة كي دايرة، produit صحيح ما كيتهرش، ربما احسن من البليك d'origine كيخرجوا في الموتور. كاين الكمية اللي بغا بالجملة واللي بغا بالتقسيط، جميع الانواع وجميع اي سميه بغا نوجدها ليه. المهم لكم التعليق والله يدير الخير للجميع.